سيدنا لازمك شيء؟ تأخر الوقت ولازم ترتاح. روحي انت نامي يا منتهى، إذا لزمني شيء بدبر حالي. إذا لزمك شيء فيقني سيدنا، أنا هون لخدمتك. تصبح على خير.